على بركة الله هذه هي السيونس الأولى اون إلكتريسيتي 3 أوكي الناس ديال لي فاكولتي دي سيونس كيسميوها إلكتريسيتي 3 ولا إلكتريسيتي دي ميليو أولا إلكترومغنيتيزم دونك هاد الموديول هادي كتكون عند الناس ديال الدوزيام اني أوكي بغيت نوضح واحد التوضيح دونك بالنسبة الفيديوز اللي غنبقاو نحطو إن شاء الله غيكونوا في لاشين بين ساينس باغ لا سويت يعني بالنسبه للدوزيام ولا البروميير اني في هاد السيمستر الثانيه هادي غيبقاو يلقاو لي فيديو في لاشين بين ساينس او لا الاخرين الاعلانات على حساب لي سيونس بوبليك غيبقاو يلقاوهم في لاباج فيسبوك ولا عنده شي استفسار ولا لي نيميرو دونك بالنسبه للالكتريسيتي 3 لحد الان في الالكتروستاتيك مانيتوستاتيك اشنا هو لو ميليو كونسيديري اللي كنتو تعرفتوا عليه قبل في الالكتريسيتي الكتريسيتي 1 ولا الفورماسيون ديالنا كنا الصراحه داروا معنا غير لي مليون في دونك فاش كندوي على لو فيد كندوي على إبسيلون زيرو و ميو زيرو يعني كندوي على لا لا بيرميتيفيتي دون لو دو فيد ولا لا بيرميابيليتي مانيتيك دي فيد يعني لو ميليو كونسيديري هو لو فيد في هاد الالكتريسيتي 3 هذا غنوليو ندخل لكم لو ميليو واحد الميليو مثلا ماتيريال عنده إبسيلون ديالو و ميو ديالو ماشي لو فيد دونك بالتالي اون جينيرال هاد الالكترومagnétisme هادي فيها واحد 3 شابيتر لي ميليو ديالكتريك يعني في هاد لي ميليو ديالكتريك نعرفوا شنو هما الميليو ديالكتريك نتعرفوا على لا بولاريزاسيون ونحسبوا لو شون كومون لو بوتونسييل اي شون الكتروستاتيك كريي باغ ان ديالكتريك اوكي باغ ان ديالكتريك حيت حنا كنا شفنا غير لو شون لو بوتونسييل كريي باغ واحد لا شارج بونكتويال ولا واحد ديستريبيسيون دو شارج كونتينيو لي فورمول كيبقاو هما التيوريم دو غوس لي زيكواسيون لوكال هما اللي كيتغير هما لي شارج لا ديستريبيسيون ديال الشارج غنتعرفوا على واحد النوع جديد من لي شارج غنشوفوا من هنا واحد شويش لي غولاسيون دو باساج و ليتود ميكروسكوبيك دو لا بولاريزاسيون غنشوفوا لي موليكول بولار موليكول نون بولار شون لوكال ونشوفوا واحد السيكل دي ستيريزيس وغنشوفوا واحد لي زيتا ديالكتريك ولا كتسمى لي زيتا ديالكتريك د لا ماتيير اوكي بيزو الكتريك فيرو الكتريك اكسيتيرا اكسيتيرا دونك اون جينيرال هذا هو البروغرام ديال لي ميليو ديالكتريك الشابيتر الثاني اللي كتكون هما لي ميليو مانيتيك ميليو ايمونتي يعني ديجا كنا شفنا ميزورو دابا لا وهذا الميليو عنده واحد الميو ديالو اوكي شي شويش على الغابيد المانيتوستاتيك وموراها نشوفوا ندويو على ليمونطاسيون لو شو مانيتيك لي كورون ديال ليمونطاسيون اكسيتيرا و لي 4 états magnétiques de la matière اوكي ديامagnétisme paramagnétisme ferromagnétisme antiferromagnétisme ندوزو عليهم غير طلا هادو اوكي وتعرفوا حتى السيكل ديال السيريزيس في هاد لوكا هادي بالنسبه لي ميليو ولي تيب ديال لي ميليو مثلا ميليو لينيير هوموجين ايزوتروب دونك او شابيتر 3 شابيتر الاخرى هما لي زيكواسيون دو ماكسويل لو ريجيم ديبوندون دو طون غندويو على لي 4 ايكواسيون دو ماكسويل والابليكاسيون ديالهم هنايا وغنشوفوا شي جوج الاختلاف ديالهم على لو فيد يعني البروباغاسيون ديال الشون مانيتيك الشون الكتريك في هاد لي ميليو ماتيريال ليكسبرسيون ديال لي بوتونسييل ونشوفوا لينيرجي بيان سور الكترومagnétique الكتروستاتيك اي مانيتوستاتيك اوكي ماشي ستاتيك اوكي statique, ça veut dire que les charges sont statiques. Non, le régime dépendant du temps. OK هنايا ما غندويش على لو طون في هذا الشابيتر 3 هنا فاش غندوي على les équations de propagation. C'est très bien. Donc بالنسبة للشابيتر الأولى on va aborder le premier chapitre. OK ديجا باش أنني نوضح ديجا بالنسبة لهذا البروغرام ديال الناس ديال الدوزيام اني الناس اللي في استرا زايدين لهم حتى الميكانيك دو سوليد الناس ديال لافاك راه كاين لوبتيك فيزيك كاين الالكترونيك دو باز اي لا ميكانيك كونتيك لا ميكانيك كونتيك مع سي حمزه ديجا راه باديها واللي عنده شي استفسار بالنسبه للانسكريبسيون يتصل بهاد الارقام هادو ونوضحوا له اكثر دونك الشابيتر الاولى اللي كلها غتبداو بها هما لي ميليو ديالكتريك دونك الشابيتر milieu, les milieux diélectriques.
اوكي. دونك اشنا هو ميليو ديليكتريك اون جينيرال؟ فاش كنقول ميليو ديليكتريك يعني هو ايزولون. اش كيعني ايزولون فاش كندوي على ايزولون؟ فاش كنقول نقدروا نقولوا بلي واحد المينيو زعما ne peut pas conduire le courant électrique. تري بيان. بحال مثلا فاش كنجي كندوي على مثلا كنقول البلاستيك ما كيدوزش، ايزولون. باش كنقول ايزولون يعني كنقول عليه ايزولون يعني électriquement parlant كيكون neutre, ne contient pas de charge libre. هذا هو la définition ديال milieu d'électrique. Donc un milieu d'électrique est un milieu attends, est un milieu isolant, ok, c'est-à-dire qui ne contient pas de charge libre. Yani ne contient pas de charge libre. يعني Q libre, la charge libre هنا في الميليو ديالكتريك بالنسبه للميليو ديالكتريك ايغال زيرو، ما عندوش شارج ليبر. ليش هما لي شارج ريال؟ فين ما تسمع شارج ليبر هما اللي كنتو شفتو في البروميير اني في الالكتروستاتيك ولا في الالكتروستاتيك، هما لي شارج لي ديستريبيسيون دو شارج، هما لي شارج ريال. اوكي، مازال غنشوف واحد النوع من لي شارج اخرين ماشي هما دي شارج ريال، مازال غنوضحهم. دونك ما فيش حتى شارج ليبر، دونك ايزولو. وباش نوضح شي شويش بالنسبه لهذا الموديول هذا، راه مهم بزاف للناس اللي هما في لي باركور سيونتيفيك، كو سا سوا تكون انت في الانجينيوري ولا تكون في الفيزيك فوندامونتال، او لا حتى بالنسبه للناس ديال السيونس مات، حيت كيجي يدوزوا لي كونكور كيلقاو هاد لابارتي ديال الالكتريسيتي. مثلا واحد كيقرا مثلا في الفيليير اس ام اي ولا في الاخر، راه كيحتاجهم باش يجتاز لي كونكور ديال لي غروند ايكول دانجينيور. اللي بغى يكمل في الفيليير ديال الانرجيتيك، اللي باغي يكمل في الكوتي ديال فيزيك دي ماتيريو ماتيير كوندونسي، اللي باغي يكمل يعني هذا الموديول هذا كاع في الالكترونيك يحتاج هذه الامور هذو باش يكمل في الالكترونيك. يعني هذا الموديول هذه فوندامونتال وكوما بالنسبه لي في ديال كلهم. اي واحد ضروري انه يكون فاهم مزيان الالكترومagnétisme ولا دي ميليو. اوكي، الالكتريسيتي دي ميليو ديليكتريك ولا ايمونتي. سي بون. دونك هذا باش كنقصدك ميليو ديليكتريك، سي ان ميليو ايزولون. وكاين دابا كاين ايزولون وكاين الكوندكتور ديالو هو كوندكتور. اشنو هو الكوندكتور؟ عطيني شي مثال ديال الكوندكتور، شي ماتيريو كوندكتور. مثلا الميتال، سي تري بيان ميتال. وباغ لا سويت فاش تقراو في لا فيزيك تبداو شي شويه لا ميكانيك كونتيك مع السي حمزه وتولي كتعرفوا باللي الانرجي الي كونتيفيي. فاش كدير ريزوليسيون ديال الانرجي كتلقى الانرجي الي كونتيفيي. اوكي، كتاخذ دي فالور اوكي الي ديسكريت. بحال مثلا فاش كتلقى ديك بحال مثلا في الهيدروجين كتلقى واحد موان واحد لا كونستون 13 شي حاجه سور ان او كاري، دونك الانرجي الي كونتيفيي. هذه بالنسبه لريزوليسيون ديال ليكواسيون شرودينغر باغ لا سويت غتشوفوها بالنسبه لواحد لاطوم وحده، بالنسبه لاطوم وحده اوكي، اللي هي اش بسي ايغال او بسي اوكي، او ليكواسيون ديال لي فالور بروبر غتلقاو باللي الانرجي الي كونتيفيي بالنسبه لاطوم وحده. فاش كندوي على ماتيريو ايزولون ولا كوندكتور، هذا غنتعمق معكم شي شويش، كنجيو كنديروا ريزوليسيون كنلقاو الانرجي بيان سور راه كونتيفي اوكي، الانرجي الي كونتيفي. مي فاش كندوي على ماتيريو راه سي ان انسومبل داتوم، كاين بزاف ديال لي زاتوم الموليكول. في هذا لوكا لي زيكار انرجيتيك تيكونوا سون تري بروش. يعني فاش كنقول لك ها نيفو دينيرجي وهذا لي نيفو، هاد ليكار دلتا او تيكون نيغليجابل. يعني كيكون مثلا هذا لو نيفو او ان وهذا لو نيفو او ان بلس 1، هاد ليكار انرجيتيك تيكون تري فابل، تيكون صغيور بزاف. دونك في السوليد ولا ماتيريو تيكون هاد لي زيكار انرجيتيك تيكونوا صغيورين بزاف. كندير لكم واحد الموديل بلون ديال الانرجي هكذا، وكنولي كندوي على لي بوند دينيرجي مزيان. دونك هنايا بحال مثلا فاش كنجي كندوي على الاخر كندوي على دي بوند على شكل حزم تيولوا متقاربين لي نيفو دينيرجي. هذه كتسمى بوند دو فالونس وهذه كتسمى بوند دو كوندكسيون. غتشوفوها حتى بالنسبه
بالنسبه للدراري اللي كيتبعوا الالكترونيك دو باز. هاد ليكار انرجيتيك اللي كاين هنايا ما فيه حتى شي نيفو دينيرجي، وليكواسيون شرودنجر ما كتقبل حتى شي حل. يعني امبوسيبل تلقى لا بارتيكول هنايا، امبوسيبل تلقى شي بارتيكول الكترون هنايا، امبوسيبل يكون هنايا. دونك هنا يكون الكترون، ممكن هنا يكون الكترون توزعوا لك هنايا، وهذه كتسمى لا بوند انترديت، ما يمكنش يكون الكترون. بالتالي هذا لارجور هذا ديال لا بوند انترديت كيكون كبير، بارفوا تيكون في الاوردر ديال مثلا 9 الكترون فولت، مثلا اذا كان 9 الكترون فولت غيصعب على الالكترون الا كان في شي نيفو هنايا باش يدوز من لهنا لهنا. بالتالي هذا هو الموديل ديال الايزولون، هذا هو المعنى ديال الايزولون. دونك انا دخلت معكم شي شويه للشرح ديالو. بالنسبه للكوندكتور، دابا في نظرك كيفاش غيكون هاد لارجور بالنسبه للكوندكتور؟ حيت الكوندكتور اش كيدير لك الالكتريسيتي؟ كيدوز الضوء، كنقولوا بالدارجه كيدوز الضوء. هاد لارجور كيفاش غادي يكون، كبير ولا صغير؟ هذا ايزولون، لارجور تيكون كبير. فاش كنجي كندوي على كوندكتور، هذا لارجور هذا غادي يكون صغير بزاف، وبالتالي كندوي على الشوفوشمون كاع. اصلا كتكون لك ها لا بوند دو كوندكسيون، ها لا بوند دو فالونس، وتيوقع الشوفوشمون كيلتقي بوند دو فالونس، ما كاينش بوند انتردي. دونك بالتالي هنا فاش كندوي على الكوندكتور بيناتهم جا السومي كوندكتور، ها لا بوند دو كوندكسيون دي نيفو ديال بحال هكا، ها لا بوند دو فالونس. وما تندوي على السيليسيوم 1.2 الكترون فولت مثلا، هاد لا لارجو ديال لا بوند انديرديت كيكون صغيور. هنا مثلا كندوي على السيليسيوم، هذا كيتسمى سومي كوندكتور. هذا جا ما بيناتهم، متفقين؟ دونك لي شارج هنا ممكن يتحركوا بواحد الطريقه اللي هي دايره، واحد الطريقه اللي هي سلسه، حيت كنشوفوا. وهاد الانرجي اللي كتكون هنايا كتفرق ما بيناتهم كتسمى الغاب دينيرجي. دونك هذا غير واحد اللمحه على لا فيزيك مودرن، كيفاش كدير الكلاسيفيكاسيون ديال لي ماتيريو وتفهموهم. وحتى هاد لابارتي مهمه بزاف اللي كيكمل في الانرجيتيك، اللي كيكمل في الالكترونيك. يعني كنقول هذا فيزيك فوندامونتال، يعني اي واحد مطالب انه يفهم هذا الشيء هذا. دونك غنجي نوضح واحد اكسبيريونس بسيطه توضيح باش نعرفوا شنو كنديروا. واحد اكسبيريونس غنسميوها اكسبيريونس دو فاراداي. هاد الاكسبيريونس دو فاراداي الا قلت واحد الكوندكتور الاول، مثلا واحد الكوندكتور الاول مزيان، عنده بوتونسيال مثلا في 1 0، اوكي، لا شارج ديالو كيو 1 0، اوكي، ومع قريب لواحد الكوندكتور اخر، هذا الكوندكتور الثاني، اوكي، عنده واحد في 2 0 ولا شارج ديالو كيو 2 0، لا شارج لو بوتونسيال. اشنو غنجي نعمل انا هنا؟ شنو كاين بينات هاد لي دو كوندكتور؟ كاين لو فيد. فاش كندوي على لو فيد كندوي على الابسيلون 0 و زيرو، هذا هو لو ميليو اللي كاين هنا بين هاد لي دو كوندكتور. مزيان. دونك هذا فاش كيكون عندي جوج ديال لي كوندكتور كندوي على لا كاباسيتي سي 0، عنده واحد الكاباسيتي سي 0، بحيث ان لا ديفيرونس دو بوتونسيال، لا دي دي بي، دي ديفيرونس دو بوتونسيال اونتر هاد الجوج، كنسمي مثلا في 0 راه هو في 2 في 1 0 موان في 2 0، او العكس اون فالور ابسولي ناخذ بحال هكذاك. ولا شارج كيو 0، اوكي، بحال غندوي على كوندونساتور، اوكي، لا شارج توتال كيو 0 راه هي كيو 1 0 بلس كيو 2 0، لا شارج في هاد لوكا هادي. اشنو غنجي نعمل؟ دونك لحد الان هادشي كنتو شفتو في البروميير اني كندوي على لو فيد. دابا غنقبط هاد لو فيد هذا اونتر لي دو كوندكتور، اون انترودوي، غادي ندخلو ان ديليكتريك. دونك هنايا درنا واحد ديليكتريك، اوكي، في هاد ليسباس انتركوندكتور، هاد ليسباس اونتر لي دو كوندكتور. دونك فوالا لو كوندكتور اللي غيكون عندي الاول، ها الكوندكتور الاول، اوكي، وها الكوندكتور الثاني، اوكي. وهنا جيت درت هنا واحد لو ميليو ديليكتريك، هنا اللي كنحط هنايا اونتر لي دو كوندكتور كاين واحد لو ميليو ديليكتريك. ا فوتخ افي، واش لا شارج ولو بوتونسيال غيبقى هما باش ندخل هاد الاخر في هاد ليكسبيريونس هادي؟ دونك هنايا درت واحد الميليو ديليكتريك. باش كندوي على ديليكتريك راه ما كندويش على ابسيلون زيرو، كتولي ابسيلون. سي بون، غتولي عندك في هذا البوتونسيال في 1 عنده لا شارج كيو، انا سميتها كيو 0 نسبه للو فيد، عنده هذا في 2 عنده كيو 2، هذا الكوندكتور الثاني، والكاباسيتي ديالو سي.
كيتعاود لي الصوت ما عرفتش علاش. دونك اشنا هو لا ديفيرونس دو بوتونسيال هنايا؟ ديفيرونس دو بوتونسيال في ايكال في 1 مون في 2 ولا الشارج توتال اللي عندي هي كيو 1 بلس كيو 2. دونك هذه الاكسبيريونس ها اللي درنا فيها الكونستاتاسيون ديال هاد الاكسبيريونس هادي. فاش كنديروا هاد الاكسبيريونس اشنو كنلاحظوا؟ دونك سي اون انترودوي ان ميليو ديليكتريك اونتر لي دو كوندكتور، اوكي، اونتر لي دو كوندكتور، هاد لي دو كوندكتور شارجي، راه شتي انيسيالمون شارجي، هذا عنده كيو 1 0 هذا كيو 2 0. هاد لي سباس انتركوندكتور فاش دخلنا الديليكتريك اشنو هما لي كونستاتاسيون؟ اون كونستات كو مزيان هما الملاحظات اللي عندنا. سي لوبيراسيون يعني هاد العمليه فاش دخلنا الديليكتريك سي لوبيراسيون s'effectuer à charge constante يعني la charge بقات constante had la différence de potentiel entre eux. اوكي اشنو كيوقع له؟ ديكروا كينقص، يعني الا بقات لا شارج كونستونت هذا ديفيرونس دو بوتونسيال كينقص. المرحله دونك الكونستاتاسيون الثانيه سي لوبيراسيون s'effectuer à DDP différence de potentiel constant. هاد لا شارج كروا دو لونسومبل يعني ديال كامله، كروا ديال لونسومبل كامل كتزاد، هنا كينقص هنا كتزاد. بعد واحد الملاحظه مهمه، لا كاباسيتي ديال شي كوندونساتور رابيل هي لا شارج كيو سور لا ديفيرونس دو بوتونسيال. رابيل هادي رابيل ديال بروميير اني. سي بون هاد جوج ديال الملاحظات مهمين ليا بزاف باش نزيد نوضح. دونك من هنايا الا جيت رجعت لكيو زيرو من لهنايا شنو غنقول لك؟ كيو زيرو ايكال كوا لا شارج كيو، دائما كيو هي سي لا كاباسيتي سي فوا لا ديفيرونس دو بوتونسيال. دونك هاد كيو اللي عندي هنايا لا شارج كيو زيرو راه ما هي الا سي زيرو فوا في زيرو. هاد كيو اللي عندي اللي هنايا هي سي فوا في، حيت تغير البوتونسيال، لا ديفيرونس دو بوتونسيال تغير ولا كاباسيتي سي ديال الكوندونساتور اللي عندي راه تغيرات. مزيان نجي للكونستاتاسيون الاولى. عندي اشنو عندي؟ الاولى الملاحظه الاولى، اوكي، عندي كيو ايكال كيو زيرو ايكال سي فوا في زيرو و كيو ايكال سي فوا في. اشنو قلت في الملاحظه الاولى؟ قلت الا كانت العمليه الشارج كونستونت، يعني اشنو يعني الشارج كونستونت؟ يعني كيو ايكال كيو زيرو، سي بون، يعني هذا راه سي زيرو باردون، يعني سي زيرو فوا في زيرو ايكال سي فوا في. اشنو قلت على البوتونسيال؟ ديكروا، بمعنى قارن ليا بين في و في زيرو. وي كتسمعني؟ وي كنسمعك. شنو قلتي لي؟ قلت لك باللي دابا فاش كيكون عندنا لا ديفيرونس دو بوتونسيال اونتر لي دو، لوبيراسيون كتكون اشارج كونستونت، لا ديفيرونس دو بوتونسيال كينقص، بمعنى باللي في زيرو غيكون راه صغر من في الا كانت لا شارج كونستونت، بمعنى سي ايكال كوا سي لا كاباسيتي سي ايكال كوا سي زيرو فوا في زيرو سيغ في. سي تري بيان. هذا يعني في زيرو سور في اللي انفيريور على شنو؟ إلي انفيريور. سي تري بيان. بمعنى من هنا نقدر كاع نقول لك بلي سي سور سي زيرو ايكال في زيرو سور في. كيفاش داير؟ انفيريور. اوكي سي زيرو فوا في زيرو، دونك سي سور سي زيرو. est inférieur à 1, donc c'est inférieur à 16 heures. نو باردون اشنو قلنا؟ لا باردون قلنا في زيرو كبر من في، يعني ديك هو كينقص لو بوتونسيال، يعني هذا غيكون كبر من 1، دونك هذا كبر من 1، بمعنى باللي سي سوبيريور ا سي زيرو. 16 heures. يعني الكاباسيتي كتكبر. دونك هذا الكوندونساتور اشنو كتوقع له؟ كيوقع له لوغمونطاسيون ديال الكاباسيتي ديالو. المرحله دونك الملاحظه الثانيه، هادشي الا كان ادي دي بي كونستونت لا شارج كروا، بمعنى كيفاش لا شارج كروا؟ بمعنى باللي عندك كيو غتكون كبر من كيو زيرو، لا شارج كتزاد وهنا البوتونسيال كينقص، يعني راه في صغر من في.
في 0 صار من في. مزيان. نمشي للملاحظه الثانيه. اشنو غتجيني؟ سي 0 فوا في 0 اشنو عندي؟ عندي في ايكال في 0. سي تري بيان. ايكال كوا في من هنايا؟ ايكال كيو سور سي ايكال كيو 0 سور سي 0. سي تري بيان. دونك سي سور سي سور سي 0 ايكال كوا؟ ايكال كيو سور كيو 0. وبويسكو لا شارج كتكبر راه كيو سور كيو 0 سوبيريور ا 1. دونك سي سوبيريور ا سي 0. دونك هاد الجوج ديال الملاحظات اشنو كنلاحظوا اون جينيرال الديليكتريك؟ اشنو هو الدور ديال الديليكتريك كاع باش تفهم؟ هذه الدخله ديال لو كور. دونك اوكي l'introduction كندخل l'introduction d'un diélectrique ok entre les armatures ok d'un condensateur. اشنو كيعمل ليا؟ augmente la charge. augmente ok sa capacité. ندير على la capacité ديالو دائما كتكون سي supérieur à سي 0. دونك هذه هي الملاحظه اللي كنلاحظوا. aussi quand on retire le diélectrique il حيدت le diélectrique هذا le diélectrique il حيدته هذا le système revient à son état initial كيرجع لهذا l'état ديالو سي 0 la capacité سي 0 V1 0 V2 0 اوكي. بحال مثلا باش كنجي كندوي مثلا على ليكزومبل ديال كوندونساتور بلون كناخذ واحد لي دو بلون اوكي. الكوندونساتور بلون تري بيان اوكي. هذه هي لا سيرفاس اس ديال الكوندونساتور اس. وهاد لي دو كوندونساتور هاد لي دو زارماتور ديالنا لي دو كوندكتور سون سيباري بار واحد اوكي واحد ليبيسور اللي هو دا عندنا هنايا ليبيسور وهذه هي لارماتور الاولى وهذه هي لارماتور الثانيه اوكي. دونك هذا كوندونساتور تري بيان. دونك كيفاش شارجي انيسيالمون؟ بحال مثلا عندي ها الكوندونساتور ها البلوس وها الموان ديال الجينيراتور اوكي. وجيت حتى الكوندونساتور ديالي هنايا الكاباسيتي ديالو سي 0. وهنا شنو كاين؟ كاين هنا لو فيد. سي تري بيان. دونك هنا كيدوز واحد الكورون الكتريك اي. دونك هذا كيشارج هنا بوزيتيفمون وهنا كتكون لو موان اوكي. دونك كندوي هنا على كيو 0 ولا شارج موان كيو 0 هاد لارماتور هادي. دونك اون بلاس ان ديليكتريك اشنو غيوقع؟ ها البلوس ها الموان ديال الجينيراتور. دونك هنايا مثلا هنا عندي هنا درت مثلا ديليكتريك ديالي هنا كنمي له ديليكتريك. هاد لارماتور il porte quoi؟ واحد لا شارج بلوس واحد لا شارج موان اوكي. دونك لا كاباسيتي هنا سي 0 ايكال كوا؟ ايكال ايبسيلون 0 فوا اس سور او. ديجا شفتيو هاد لا كاباسيتي ليكسبرسيون ديالها. وهاد سي هنايا ايكال ايبسيلون فوا اس سور او. اس او هاد لا سيرفاس اس او هاد لا سيرفاس هادي اس كتبقى هي. اشنو لاحظنا؟ الملاحظه اللي عندنا باللي سي سوبيريور ا سي 0 بمعنى باللي إبسيلون فوا اس سور او سوبيريور ا إبسيلون 0 فوا اس سور او. غتمشي هذه مع هذه دائما إبسيلون سوبيريور ا إبسيلون 0. هذه كنلاحظوها إبسيلون سوبيريور ا إبسيلون 0 اوكي. وهذا لو رابور إبسيلون سور إبسيلون 0 غنوليو نسميوه باغ لا سويت إبسيلون سور إبسيلون 0 غنسميوه إبسيلون ار ريلاتيف بيرميتيفيتي ريلاتيف. ما عندها حتى شي يونيتي كتكون سوبيريور ا 1. دونك من هنا عقل إبسيلون إيكال إبسيلون 0 فوا إبسيلون ار. مهمه هاد لابارتي هادي بزاف. سي بون. وهاد لانتروداكسيون جينيرال اللي درت هنايا على ديليكتريك وي دابا اوكي. غنجيو دابا ندويو على البولاريزاسيون كما قلنا نوسيون دو لا polarisation définition de la polarisation. Polarisation en général اشنو هي polarisation؟ هي l'existence ديال لي مومون ديبولار dans le diélectrique. Ok. Donc on appelle polarisation l'existence de moments dipolaires
ديجا راه شفتيو في العام اللي فات ديبول كتلقى واحد لا شارج مثلا موان كيو واحد لا شارج بلس كيو سيباري بواحد لا ديستونس يعني هاد لي باري سونتر ديال لي شارج بلس لي شارج موان ne sont pas confondus اوكي هذا ان ديبول عنده واحد لو مومون ديبولار ديالو هو لا ديستونس كي سيبار لي دو شارج ولا الشارج نفسها اوكي دونك l'existence de moments dipolaires dans le diélectrique اوكي وهاد البولاريزاسيون ممكن تكون à l'état naturel او لا كريي حنا كنكريوها اوكي يعني داكشي باش غادي ندويو على ديفيرونت سورت نجي ندوي على الانواع ديالها ديفيرونت سورت دو لا بولاريزاسيون سورت دو لا بولاريزاسيون هاد لا بولاريزاسيون كاين globalement il existe deux types de polarisation جوج ديال الانواع يعني اون جينيرال جوج ديال الانواع كاينه لا polarisation par déformation la polarisation par déformation كيفاش هاد لا polarisation par déformation يعني فاش كندوي على ديفورماسيون كندوي على ديالكتريك سوليد هما اليتا سوليد اوكي وهاد لي بارتيكول باغ ديفورماسيون هاد لي بارتيكول ديال الديالكتريك انيسيالمون ما تيكونوش ديبولار اوكي ديبولار زعما اشنو هو بولار يعني لي باري سونتر ديال الموا مع البلوس كيفاش دايرين منطبقين تيكونوا منطبقين سي بون اوكي دونك نكتبوها هنايا نكتب الديفينيسيون دقه اوكي دونك لي particules ok du diélectrique ديالنا D ne sont pas initialement dipolaires ما كاينش لي مومون ديبولار dans ce cas اشنو كيكون عندنا les barres centres ديال les charges plus et les charges moins sont confondus ok في هذا لو كا هادي ok dans ce cas يعني initialement ne sont pas initialement dipolaires ما كاين les barres centres le plus مع le moins منطبقين فاش كنقول ديبولار كاين واحد المرجح الباري سونتر ولا لو سونتر ديال لي موا مع البلوس يكون مختلف حيت فاش كنقول لك لو مومون ديبولار كنقول لك مثلا لو مومون ديبولار هنايا ايغال كيو لا شارج كيو فوا لا ديستونس ا فوا الفيكتور ا بي يعني خص تكون ا و بي ا هو ديال الموا و بي هو ديال البلوس يكونوا ما مطابقين شكون كانوا مطابقين غتجيك الفيكتور ا و بي ا بي نول وهادشي اللي واقع هنايا يعني les particules diélectriques ne sont pas initialement dipolaires. Dans ce cas, ok, les centres, les barycentres, les centres, ok, de charge positive et des charges négatives, كيفاش كيكونوا عاملين ne sont pas, ok, sont confondus, مطابقين. مزيان يعني ما درت حتى شي اكسيتاسيون اكستيريور هاد الديليكتريك ديالي ما فيه لي باري سونتر ديال بلوس مع الموا منطبقين يعني ما كاينش لي مومون ديبولار يعني شنو يعني فاش كندوي هنا اون ابسونس ديال حتى شي اكسيتاسيون اكستيريور يعني فاش كنقول لك واحد الشون اكستيريور ما طبقت حتى شي شون اكستيريور ما كاينش لو شون اكستيريور ما طبقت عليهم والو شون اكستيريور مي اون بريزونس دونك هنا ابسونس يعني لابسونس ديال الاخر ابسونس ديال لو شون مي اون بريزونس
dans le champ extérieur واحد لو champ extérieur انا اللي كنطبقو un champ extérieur E0 كنطبقو اوكي على الديليكتريك un champ externe اوكي اشنو غيدير هاد لو champ électrique معروفه بعدا معروفه باللي لا فورس الكتروستاتيك ايغال لا شارج فوا لو champ هاد لو champ اللي عندي هو O0 دونك الا كانت كيو بوزيتيف غتمشي مع لو champ كانت كيو نيجاتيف لا فورس غتجيك العكس سي تري بيان بحال مثلا اف ايغال مثلا موان كيو فوا او زيرو لي شارج موان يعني شنو غيوقع لي باري سونتر ديال بلوس و الموان واش غيبقاو كونفوندي ولا شنو غيوقع ليا لا ما يبقاوش كونفوندي الا زدنا واحد لاش يعني لا كرياسيون دو كوا الا ما بقاوش كونفوندي لا كرياسيون دو مومون لا كرياسيون ديال لو مومون دي بولار يعني دابا فاش فهمت دابا الا تكري هذاك المومون هي واش غادي ديفورما لنا هذيك هي ديفورماسيون داكشي علاش سميناها دابا بولاريزاسيون ديفورماسيون وفاش كنقول ليكزيستونس ديال لي مومون دي بولار يعني شنو يعني بولاريزاسيون بولاريزاسيون يعني polarisation par déformation. Donc en présence d'un champ externe E0, le centre des charges plus, ok, se déplace très légèrement dans le sens de E0. علاش قلت لك كانت بوزيتيف غتكون نفس المنحى ديال الاخر اوكي et le centre ولا le barycentre et le centre des charges moins en sens inverse مزيان دونك هذا انا فاش دويت هنا اون بريزونس دونك قبيله دابا هنا كندوي على ليكزيستونس ديال الشون اكستيريور او زيرو دونك par conséquent pour chaque particule chargée اشنو غيوقع لنا pour chaque particule pardon pour chaque particule اشنو غيوقع لنا pour chaque particule la séparation ديال هاد لي barycentres fait apparaître un moment dipolaire donc la séparation des barycentres fait apparaître un moment dipolaire. Ok? C'est très bien. Donc, la polarisation par déformation. Donc, maintenant, on a le milieu électrique, ok? Le milieu électrique, ok? En présence d'un champ électrique E0, par exemple, en présence d'un champ électrique E0, اشنو غيوقع له؟ غناخذوا مثلا واحد الفوليوم دي في élémentaire, ok? غنلقاه البورت واحد لو مومون ديبولار. الا جيت نشوف غتلقى مثلا ها الباغي سونتر ديال البلوس ها الباغي سونتر ديال الموان لو شون O0 غيكون من البلوس لو موان هذا هو O0 اوكي وغيكون واحد لو شون دو بولاريزاسيون مازال من بعد غادي نهضروا عليه هذا هو اللي يجي عندكم بالنسبه للنيفو ديالكم هذا كيكون عكس لو شون اكستيريور لو شون دو بولاريزاسيون ولا ديبولاريزاسيون شون دو بولاريزاسيون ok هذا هو لو شون دو بولاريزاسيون سي تري بيان دونك نجيو نشوفوا نديمونطري على واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف اوكي كيفاش غادي نحسبوا هذا الشون دو بولاريزاسيون اكسيتيرا اكسيتيرا دونك هذا التيب الاول عرفناه التيب الاول بولاريزاسيون باغ ديفورماسيون اوكي وكاين بولاريزاسيون باغ اورينتاسيون
les deux types les معروفين كاع polarisation par orientation. اشنو في هاد la polarisation par orientation؟ هاد انا قبيله دوينا على لي ميليو ديليكتريك سوليد، هنا على لي ميليو ديليكتريك اغلبيه يكونوا ليكيد. اوكي، ندوي على لي ليكيد او لا غازو، ليطا ديالها. دونك في هاد لوكا هذا، هاد لي ليكيد هادو يعني كاع لي كا فريكونت اللي تيكون عندنا هما الليكيد والاخر والغاز. دونك اون ابسونس دو شون اكستيريور، كنسميه او زيرو، شون اكستيريور او زيرو. اشنو كيوقع ليا هنا في هاد لوكا هادي، هاد لوكا ديال بولاريزاسيون باغ اورينتاسيون في لي ليكيد وكذا، كيكونوا عندك لي باغي سونتر دو شارج نو سون با كونفوندو. يعني هاد لي باغي سونتر هنا في هاد لوكا هادي، لي باغي سونتر des charges moins et charges plus ne sont pas confondus. Ok? Que la particule constitue donc un dipôle élémentaire. Que la particule a un dipôle élémentaire. Mais les dipôles sont orientés au hasard. كلهم orientés عشوائيا. يعني globalement فاش كنجمعوهم لا somme ديالهم كيكون نول. سي بون بحال مثلا كنجي كنلقى مثلا واحد لي مومون دي بولار دايرين بحال ما هكا، واحد داير بحال ما هكا، مومون دي بولار داير بحال ما هكا بحال ما هكا، واحد داير بحال، يعني اللي جيت نشوف هذا او مويان، هذا غنلقى واحد هذا مع هذا غادي نلقاه نول، هذا مثلا غادي نلقى واحد اخر داير بحال ما هكا نول. دونك او مويان لا سوم ديال هاد لي مومون دي بولار ديال كل بارتيكول اوكي كيعطيني زيرو. دونك على ليشيل ماكروسكوبيك. اوكي، دونك chaque particule constitue donc un dipôle. كيفاش داير dipôle élémentaire. اوكي، ولكن هاد لي ديبول كلهم mais tous ces dipôles sont orientés au hasard. بمعنى عشوائيا. يعني هادو il ne peut en résulter aucun moment à l'échelle macroscopique. Donc à l'échelle macroscopique, هاد la somme ديال لي مومون صغيورين، la somme ديال هاد لي مومون du polaire MI elle est nulle au moyen. Mais en présence ديال le champ، اشنو غيدير le champ؟ En présence d'un champ extérieur au zéro، اشنو غيدير هاد لي مومون هادو؟ غادي يديهم في المنحى ديالو. دونك هاد لاكسيون ديال او زيرو على لي ديبول tend à s'orienter de manière que leurs axes sont confondus avec la direction ديال او زيرو. يعني en présence ديال هذا en présence ديال le champ غيرجع مثلا en présence ديال او زيرو كامل لي مومون غيكونوا مع لا ديريكسيون ديال يعني لا سوم ديالهم ديفيرون دو زيرو. دونك هذا اون بريزونس ديال او زيرو. دونك قبيله التجربه في لي ديفيرون كا اللي شفنا كنشوفوا اون ابسونس ديال الشون اكسترن اون بريزونس ديال الشون اكسترن، يعني ما درت شي اكسيتاسيون اكستيريور ومن بعد فاش طبقتها. دونك سو لاكسيون تحت تاثير l'action de E0, le champ externe, okay, les dipôles tendent à s'orienter
de manière que leur axe, ok, soit confondu avec la direction du champ extérieur au zéro. Donc, يعني في هذا le cas, la somme des éléments émis différent de 0. كاين عندنا. Elle apparaît à un moment résultant suivant la direction de O0. OK? عنده la direction de O0. Donc, dans ce cas, elle apparaît, يعني كندوي كاينه polarisation. Elle apparaît à un moment résultant اللي هو la somme ديالهم كامله suivant la parallèle, suivant la direction de E0. لحد الآن حنا كنوضحوا هذا الشيء هذا. دونك دوينا على لا بولاريزاسيون لي تيب ديالها والانتربريتاسيون كلش. نجيو نشوفوا دابا الفيكتور بولاريزاسيون. اشنو هو هاد البولاريزاسيون اللي دوينا عليها؟ ناسوسيو لها داك الكروندور فيزيك ديالها. فيكتور بولاريزاسيون. فيكتور بولاريزاسيون. اوكي. بيان سور كندوي على دي ديستريبيسيون continue. Ok. Donc, ناخذ par exemple un volume V, ok. وناخذ واحد volume élémentaire D de V, ok, centré autour du point M, ok. إلا عندنا واحد لو مومون ديبولار هنايا، إلا عندي واحد لو مومون ديبولار par exemple D de M، كاين اللي دي دو M داك اللي كيدير دي دو بي صغيره. انا ما بغيتش ندير دي دو بي باش ما يختلفيش مع البولاريزاسيون. دونك شاك اليمون دو فوليوم دي في ديال الميليو ديالكتريك كيفاش دار اي بورتور دان مومون ديبولار. كل واحد عنده مومون ديبولار. هاد لو مومون ديبولار دي ام اوكي او بوين ام égal la polarisation au point M fois l'élément de volume dV. Donc من لهنا la polarisation, le vecteur polarisation ما هي إلا le rapport ديال D de M, le moment dipolaire élémentaire au point M sur D de V. هذا هو l'expression de la polarisation. يعني فاش كنقول polarisation ما هي إلا le moment dipolaire par unité de volume. Le vecteur polarisation ما هي إلا le moment dipolaire par unité de volume. C'est très bien. Mais هاد البولاريزاسيون باش غتنفعني انا؟ علاش دابا كندوي على البولاريزاسيون؟ غادي نشوفوا دابا واحد الباراغراف مهمه، نشوفوا بوتونسييل سكالير V, ok, et champ électrique E en un point M extérieur au diélectrique. يعني par exemple, voilà votre diélectrique, ok. On va choisir un élément de volume dV. Elle est centrée autour du point M. Voilà le centre dialo. Par exemple, centré autour du point, par exemple, O. C'est bien? OK. Un point M externe. Le point M externe, je vais mettre le point M. Le point externe. C'est bon? Ou l'élément dV, elle porte un moment dipolaire D de M au point O, ou le point P, au point P. C'est très bien. Donc, D de M au point P, d'après la définition de la polarisation, c'est la polarisation au point P fois l'élément de volume. Donc, la polarisation, le vecteur polarisation au point P fois D de V. Voilà, c'est la définition d'IALI. D'après E1, électricité 1, le potentiel élémentaire le moment dipolaire est égal à 1 sur 4 pi epsilon 0. OK?
fois le moment dipolaire d de m au point P scalaire واحد le vecteur unitaire U sur le vecteur PM au carré. Normalement, le potentiel c'est R, ولكن في الديبول راه en R au carré. ها le point P اللي عندي ها M اللي عندي avec غتقول لي شنو هاد الفيكتور U راه هاد الفيكتور PM هاد لو بوين هادي هاد لو بوين سونترال هي P le vecteur PM راه هي la distance PM fois le vecteur U. هاد الفيكتور U راه ما هي الا le vecteur UPM. من السونتر ديال هاد ليليمون دو فوليوم لو بوين ام فاش غنعمل لو كالكول ديالي هاد ديستونس نقدر نسميوها ار مثلا بي ام هي ار ايكال ار سويفون فيكتور يو بي ام سي تري بيان دونك نجي نعوض دي ام باش نعوض دي دو ام بي فوا دي في دونك غتجيني 1 sur 4 pi epsilon 0 هذا غتجينا بي فوا دي في دونك غتجينا لا بولاريزاسيون بي au point P scalaire le vecteur unitaire P sur la distance اللي عندي هنايا PM اللي هي R au carré OK R au carré ما ننساش دي في دي في élément de volume هذا اللي عندي هنايا راه potentiel élémentaire كبير وهذا راه élément de volume ما يختلفش élément de volume دي في صغيرة هذا potentiel نتمنى يكون واضح دونك غنجي لهنايا وندير واحد لو تروك ماتيماتيك دونك غادي نجي ندير ديفيرجونس اوكي ديال الفيكتور بولاريزاسيون بي او بي فوا 1 sur R اوكي ديفيرجونس او بوين بي بارابور بي الديفيرجونس ديال واحد الفونكسيون مضروبه في واحد الفيكتور اشنا هو 1 sur R 1 sur R فوا الديفيرجونس ديال بي au point P plus P scalaire le grade حيت فاش كنقول فونكسيون ما كنقولش ديفيرجونس ديال الفونكسيون كنقول الغراد ديال 1 سور ار بحال لا ديريفي ديال الفونكسيون اف فوا جي فاش كنقول اف فوا جي ديريفي كتقول لي اف بريم فوا جي بلس اف فوا جي بريم غير هنا كنقول الغراد سي تري بيان اشنا هو الغراد ديال 1 سور ار غتقول لي هو لا ديريفي بارابور ا ار دو 1 سور ار سي تري بيان اوكي 1 sur R suivant le vecteur U اللي عندي هنايا دونك غتجيني هذه هي U sur PM au carré قلت بارابور ا P ديفيرجونس autour du point P اشنو غيبقى لي هنايا دونك غنجي نجي نعوض هنايا دونك هاد U sur PM au carré اللي هي U sur R au carré فين عندي U sur R au carré عندي هنايا U sur R au carré عندي نجي نعوض هنايا عندي U sur R au carré هذا عطاني U sur R au carré ومضروب في P ها هو هذا دونك اشنو غنجي نعمل هنايا دونك ديفيرجونس نجي نكمل الكالكول ديالي ديفيرجونس de P centré autour du point P 1 sur R اشنو يعطيك 1 sur R ديفيرجونس ديال الفيكتور P plus P scalaire U sur R au carré مزيان انا علاش كنقلب P scalaire U sur R au carré donc هاد P scalaire U هاد P scalaire U sur R au carré égale à quoi égale à divergence égale à divergence de P fois 1 sur R moins 1 sur R divergence ديال P là oui Oui. سي تري بيان دونك اشنو غنجي نعوض هنايا غنجي لهنايا نجي لهنايا ليكسبرسيون هاد ليكسبرسيون ونعوض دونك اشنو قلت على لو بوتونسييل دونك نجي لهنايا لو بوتونسييل في دي في au point M extérieur اشنو غادي يعطيني 1 sur 4 pi epsilon 0
اشنو غتجيني هنايا هذا فوا دي في هي ديفيرجونس ديال بي فوا 1 سور ار موان 1 سور ار ديفيرجونس دو بي وما ننساش ليليمون دو فوليوم دي في دونك لو بوتونسيال في او بوان ام ايغال هو الانتغرال ديال هذا حيت كندوي على الانتغراسيون على دي في يعني تريبل انتغرال غتجينا 1 سور 4 بي epsilon 0 triple intégral على volume ديال ديالكتريك ديال divergence de P fois 1 sur R moins اوكي اولا غنديرو هنايا بلس اشنو 1 sur 4 pi epsilon 0 triple intégral de moins divergence ديال P sur R fois D de V هاد الفورمول هادي مهمة باش انني ندير الاستنتاج ديالي سي تري بيان اوكي كاين واحد التيوريم مهمه بزاف تيوريم دو غرين وستوغرادسكي تيقول لك بلي تريبل انتغرال ديال مثلا ديال ديفيرجونس ديال شي فيكتور مثلا بي هو 1 سور ار اوكي فوا دي دو في كنحولوها لدوبل انتغرال على فوليوم على سورفاس ديال كوا ديال ديك الفيكتور اللي هي بي سور ار سكالار دي اس هادي رابيل ماتيماتيك triple intégral ديال هاد الفيكتور ديفيرجونس دي في ايغال هاد الفيكتور سكالار دي اس افيك دي اس هي الفيكتور نورمال اوكي غنجي مثلا لهاد لو بوين هنايا واحد البوين هنايا مثلا لو بوين الفيكتور نورمال على لا سيرفاس ديال ديالكتريك هي هادي ها الفيكتور نورمال سي تري بيان بي سور ار فوا دي اس دونك كيفاش غيولي البوتونسيال في او بوين غيبقى لنا ايغال كوا ايغال 1 سور 4 بي epsilon 0 هذا غيولي دوبل انتغرال اوكي دوبل انتغرال على لا سيرفاس دو كوا دو بي سكالار دي اس سور كوا هاد اغ اللي عندي هنايا راه على الفوليوم على لا سيرفاس اش غتولي ماشي بتي اغ ماشي هاد اغ هادي غتولي هذا ديستانس هادي اللي هنا من هنا لا باردون هنا باردون غتولي ماشي كنانتيغري على اغ غتولي اغ بريم هي لا ديستونس من بي نسمي هاد البوين هادي غران ان اوكي اغ بريم راه هي لا ديستونس بي ان على لا سورفاس كنانتيغري على لا سورفاس ها لا سورفاس ديال ديالكتريك ماشي على الفوليوم اون جينيرال بتي اغ هذا دونك اللي ما غلطش فيه هنايا هو سور اغ بريم تري بيان بلس 1 sur 4 pi epsilon de 0 triple intégrale de quoi de moins désactiver le micro avec moins de divergence ديال P كنرجع ليه شويه الصوت sur R fois D de V c'est bien d'abord si on pose هاد P scalar TS اوكي نسميوها سيغما P حيت انا R بريم هنايا autour du point N N كتنتمي للسورفاس ايغال هي هاد P اوكي سكالار وهاد لا بولاريزاسيون اللي كانت هنايا بعدا باش نفكر هادي كانت او بوين ام اكسترن هادي غتكون او بوين ان لا سيرفاس ام ان راه كتنتمي لا سيرفاس اوكي دونك فاش نجي نكتب هنايا راه ان او بوين ان كتنتمي لا سيرفاس اوكي هي بي في لو بوين ان كتنتمي لا سيرفاس سكالير دونك هاد فيكتور دي اس بعدا باش نفكر راه هي ان فوا دي اس الى عقل دائما الفيكتور دي اس كتكون هي لا نورم ديال دي اس فوا الفيكتور نورمال ديريجي فغي ليكستيريور فوا لو فيكتور نورمال او بوين ان مزيان هاد نسميو هادي هي غو او بوين بي اوكي غو بولا او بي اوكي ايغال موان ديفيرجونس دو كوا ديال البولاريزاسيون او بوين بي كي غيولي ليكسبرسيون ديال البوتونسيال غيولي لك في او بوين ام égale à 1 sur 4 pi
epsilon 0, double intégrale à la surface de quoi? De sigma P au point N, okay, sigma pardon là, fois ds sur R'. Okay. Ou là sur la distance R', on a là, P, P, la distance Pn plus 1 sur 4pi epsilon 0, triple intégrale de rho P fois dv sur Pm. هذا هو البوتنسيال au point. اش كتفكرك هاد سيغما فوا دي اس لا شارج دي كيو ايكال سيغما فوا دي اس دي كيو في لو كا فوليوميك هي غو فوا دي في لو بوتنسيال اون جينيرال لو بوتنسيال كري بار واحد لا شارج باش كنقول بوتنسيال اليمونتير دي في ايكال دي دو كيو سور 4 بي ابسيلون 0 لا ديستانس ار دونك هادي اللي كتبت هنايا ما هما الا دي دونسيتي دو شارج اللي باقي عاقل دي دو كيو وكنجي كنعوض دي دو كيو باش ما بغيت الا عوضتها بسيرفاس كيكون دوبل انتيغرال الا بغيت نحسب لو بوتنسيال توتال كان فوليوم كندير تريبل انتيغرال دونك اشنو نعم ما سمعتكش صافي فهمت بلي راه التيكي زعما نقدروا نخدموا بها كو سوا سيرفاس ولا فوليوم. دونك هادو كيتسموا شارج دو بولاريزاسيون. هادي مهمه بزاف ضروري هذا هو النوسيون الجديد عندكم ما راهمش دي شارج ليبر دي شارج ريال. دونك هاد لا بولاريزاسيون اللي انطلقنا منها باللي قلنا بلي هاد لو ميليو ديليكتريك بولاريزي يعني ميليو ديليكتريك فيه لي زيمون فيه باردون لي مومون دي بولار. هاد لا polarisation le vecteur polarisation conduit à l'apparition de densité de charge. OK كيتسموا les charges de polarisation او كيتسموا les charges liées ماشي ليبر ماشي فاش كتسمع لي شارج ليبر هما لي شارج اللي كنتو شفتو في العام اللي فات لي شارج ريال مي هادو لقيناهم بسبب البولاريزاسيون باش كيتحسبوا بهذا كيتحسبوا بهاد لي فورمول هادو مهمين. دونك فاش كنقول لك هاد لا بولاريزاسيون دونك la polarisation P conduit à l'apparition de densité de charge de polarisation. أو اللي كيتسموا ou charge liée. هذا هما الاسماء ديالهم. اوكي سيغما بي surface كتساوي هي بي scalaire le vecteur normal على la surface dirigé vers l'extérieur dirigé vers le vide. Rho densité de charge volumique rho égale à moins divergence ديال polarisation le vecteur polarisé هكذا باش كنحسبوهم. C'est très bien. Donc pour calculer le potentiel هذا le potentiel ou là le champ créé par le milieu هذا il suffit de considérer que هاد diélectrique هذا est équivalent ديال هاد distribution à une distribution de charge liée en volume اللي عندي en surface اللي عندي n vecteur normal على diélectrique dirigé vers l'extérieur. مهم هادي. اوكي باش نوضح دونك pour calculer le potentiel دونك هذه واحد الخطوه مهمه pour calculer le potentiel fait au point M extérieur ou bien le champ au point M. Donc il suffit de considérer que le diélectrique مثلا نعطي دابا exemple ديال الكالكول ديالهم est équivalent à une distribution de charge de polarisation ou de charge liée بحال مزيان en volume اشنو عندي en volume rho polarisation égale à moins divergence ديال polarisation
en surface, sigma polarisation égale à P scalaire N. Vecteur N, vecteur normal dirigé vers, ok, normal diélectrique dirigé vers l'extérieur, ok. وهادو كلهم situés كنعتبرهم باللي situés dans le vide. كنقصد epsilon 0. نعطي واحد ليكزامبل ديال الكالكول او لا ولو champ حتى هو ايغال ا كوا لو champ E ايغال ا كوا E ايغال ا موان غراد في دونك E راه ايغال موان لو غراد ديال البوتونسييل موان الغراد ديال في لو champ او لا نقول بليك لو champ ايغال ا كوا لا شارج فوليميك اش كيساوي لا شارج فوليميك نعمل ب 1 sur 4 بي ابسيلون 0 بالنسبه للشارج فوليميك شنو غتجينا تريبل انتغرال ديال لا شارج repolarisation fois dv okay, sur la distance pm au carré plus double intégral à la surface de la charge est sigma p fois ds dq est sigma fois ds sur la distance r prime au carré, okay, le tout suivant le vecteur unitaire u. C'est très bien. Donc هذا هو لو شون كيفاش كنحسبوا كالكول ديريكت كيجي شي شويه صعيب لو كالكول ديريكت كيجي شي شويه صعيب اشنو كنت قلت قبيلك هنايا كنت عملت واحد الغلط نون باردون هاد لا ديستونس من هنا لا سيرفاس ماشي كنانتيغري عليها نون باردون تكون لا ديستونس من لا سيرفاس باردون التيورم دو غرين هذه هي ار بريم هي ان ام هي ار بريم باردون كنت غلطت فيها قبيله ماشي من هنا على لا سيرفاس كنانتيغري على لو بوين ان هذه هي من ان ام هي ار بريم دونك ار بريم هي ان ام فين كنت كتبتها انا هنايا ان ام هي ار بريم sur la distance هنا mn le point m فاش كنحسب لو champ le point n من la surface donc هذه هي التيورم دو غرين اوستوغراتسكي ديزاكتيفي عفاك الميكرو تيجنس لا دونك هذا هو لو champ نعطي واحد ليكزامبل ديال الكالكول ديال هاد لي شارج دو بولاريزاسيون باغ اكزومبل نشوفوا مثلا واحد نزيدو نديرو دي رومارك عليهم بعدا مثلا دونك رومارك il est qu'une polarisation uniforme. Si la polarisation est uniforme. Donc P est uniforme. Vecteur uniforme. Porté par maintenant l'axe Z ou l'axe D. Donc P égale à constant. Même direction, même module, dans le divergence ديالها, repolarisation égale à quoi? Moins divergence ديال P. شنو هو الديفيرجنس ديال الفيكتور uniforme? Il est nul. Mais sigma P راهي P scalaire N ما يمكنش تكون نول الا كانوا متعامدين هاد الجوج سي بيان ودائما واحد لا غومارك اخرى لا somme des charges de polarisation est nulle كيفاش est nulle ناخذ Q total de polarisation égale à quoi égale à Q polarisation en surface plus Q polarisation en volume égale à quoi اشنا هي en surface هي sigma P fois ds la densité sigma P fois ds plus triple intégrale repolarisation fois dv هاد sigma P هادي égale à quoi sigma P نعوض هي P scalaire n fois ds P fois ds plus هاد repolarisation هي divergence de P fois dv l'élément de volume dv c'est bien يلا نديرو هنا التيورم دو غرين من دوبل انتغرال ندوزو لتريبل انتغرال هاد الفيكتور غتولي ديفيرجونس ديال بي هاد دي اس هي دي في موان تريبل انتغرال ديال ديفيرجونس دو بي فوا دي في هذا موا نفسه دائما نول دونك il n'y a pas de charge لا شارج توتال دائما نول بالنسبه للديليكتريك هذه واحد الحاجه اللي هي مهمه وضروريه سي بون مي اون بريزونس ديال لي شارج ليبر غادي نزيد il faut ajouter le champ et le potentiel créé par واحد لا شارج اللي هي ليبر دونك باش انني نسالي هاد لا سيونس هادي ندير واحد ليكزامبل سيلندر بولاريزي يونيفورميمون سولون لاكس او اكس مثلا واحد السيلندر او زد مثلا سيلندر ندير اكزامبل
ديال cylindre polarisé uniformément selon l'axe OZ. اوكي ناخذ واحد باغو ديالكتريك à forme cylindrique de longueur L. Voilà, ها l'exemple ديالها. Donc ها هي البارو la forme cylindrique ديالها هو الأخرى. اوكي ها هي السيلندر ديالنا. Voilà l'axe ديالها Z. اوكي le vecteur polarisation reste suivant Z, uniforme, même direction, même sens. Ok, ok. Donc le vecteur polarisation suivant OZ, on calcule P égale le module de P suivant le vecteur EZ, avec P, la norme égale un constant, positif par exemple. C'est très bien. Donc, هاد البارو هادي هاد البارو هادي شحال فيها من سيرفاس؟ كاينه لا سيرفاس ديال لا باز. دونك اوكي هاد مثلا نسمي هاد مثلا O1 هذا O2. Très bien. La surface latérale, voilà la surface latérale دايره بحال ما هكا. la surface latérale كيفاش داير الفيكتور في la surface latérale؟ الفيكتور في surface latérale دايره بحال ما هكا ان لاتيرال فيكتور نورمال. الفيكتور نورمال عاوتاني هنايا وديريجي فيغ ليكستيريور دائما كتكون عموديه وديريجي فيغ ليكستيريور. ها الفيكتور الاولى ديال هاد لاباز الاولى. لاباز الثانيه غتكون هذه هي ان 2 دائما عموديه على هاد لا سيرفاس عموديه على هاد لا سيرفاس عموديه على هاد لا سيرفاس عموديه على هاد لا سيرفاس. سي تري بيان. دابا هاد لو ديليكتريك كامل هاد البارو ديليكتريك ان بارو ديليكتريك. دونك هادي بارو ديليكتريك. اوكي شنو هو ليكيفالون ديال هاد لو ديليكتريك؟ équivalent à une distribution, ok, de charge liée, de polarisation ou la liée, de polarisation située dans le vide. يعني هاد l'équivalent كامله ديالو باش نحسب له الشون لا بوتونسيال ديالو نعطي l'équivalent ديالو en volume repolarise rho, la densité volumique égale à quoi? Égale à moins divergence de P, qui est égal à moins divergence de quoi? P suivant OZ. Vecteur uniforme, P égale à une constante, donc égal à 0, car P est uniforme constante. Uniforme. قلتها قبيلك في الغمار. C'est bien. D'abord en surface. اللي كيغلطوا فيه الدراري بزاف هاد اون سيرفاس. شحال من سيرفاس عندي هنا في هاد الميليو ديالكتريك اللي عندي؟ لا باز inférieure, la base supérieure et la surface latérale, c'est-à-dire un cylindre. Donc sur la surface latérale, donc sigma polarisation latérale, هي P scalaire N latéral. كيفاش دايره لا بولاريزاسيون مع N latéral؟ متعامدين P راها suivant OZ و N latéral راه عموديه كتكون عموديه موجهه نحو الخارج. Vecteur normal à la surface latérale est dirigé vers l'extérieur. P et NL perpendiculaires. Le produit scalaire des juges perpendiculaire est nul, car la polarisation, le vecteur polarisation, il est perpendiculaire à NL. Sur la surface de la base l'oula. La surface l'oula de la base. Sigma P1 égale à P scalaire N1. نجي لهنايا هذا الفيكتور N1. الفيكتور EZ هذه هي الفيكتور EZ. N1 égale à quoi N1? Égale à moins EZ, axe EZ, N1. Donc, qui est égal à P, هذه P, suivant EZ, scalaire N1, je n'ai N1, il y a moins EZ. EZ scalaire EZ, il y a 1. Donc, هذه هي moins P. OK. Sur la base S2, هي la base S2, le vecteur normal على هذه la base هذه اللي هنايا هي EZ. Donc, EZ scalaire EZ هي 1. Donc, sigma polarisation 2 égale à P scalaire N2, qui est égal à P, suivant EZ, scalaire EZ, qui est égal à plus P. C'est très bien. Donc, les charges en volume ما كاينينش. Donc, هذا le dispositif كامل اللي عندي هنايا est équivalent هذا البارو هذه ديالكتريك est équivalent ديال دونك هكا. دونك بقات لي شنو بقى لي؟ بقات لي غير هذه هاد البارو الاولى اوكي
هاد لا باز هادي ديسك اوكي لا سيرفاس لاتيرال ما فيها والو لا لونغور ديالها مثلا واحد اش ولا ال اوكي هادي لقيناها شارجي موان بي شارجي نيجاتيفمون اوكي و سيغما بي ان هنايا ايكال موان بي لا دونسيتي دو شارج سيرفاسيك هنا اللي بوزيتيفمون شارجي دونك باش تحسب له الشون كري بار هادو كلهم راه كلشي كيعرف يحسب له الشون كري بار ان ديسك بسيطه بالالكتروستاتيك اللي كنتو شفتو قبل دونك هادي شارجي بوزيتيفمون افيك سيغما بي 2 ايكال بلس بي سي تري بيان ولا ديستونس كي سيبار هادو كلهم هي ال ولا اش تري بيان والبولاريزاسيون راه دائما دايره بحال هكا تقدر تحسب ليا لو شون اون تو بوين هاد الريجيون كلها هنا ولا هنا تقدر تحسب ليا هنا ولا تحسب ليا هنا دونك هاد لو ديسبوزيتيف هذا دونك لو ديسبوزيتيف est équivalent à deux disques, ok, de rayon R, ok, هاد لو rayon ديالهم R, السيلندر لو rayon ديالها هو R, لو rayon ديالو R, ok, distant, شنو المسافة اللي كتفصل بينهم distant L, la hauteur ديال السيلندر, chargé, les deux disques chargés avec une densité surfacique sigma P1 égale à moins P et sigma P2 égale à plus P هذه في la base inférieure في la base supérieure. Donc pour calculer le champ en tout point de l'espace, il suffit de calculer le champ créé par هادو كلهم كيفين كاينين فاش كنقول شنو هو الميلو فاش كاينين في لو فيد. هذا هو الديسبوزيتيف كيفاش كنعطي ليكيفالون ديال هاد البارو ديالكتريك لو موديل ايكيفالون لو موديل ديالكتريك ايكيفالون سوبر. دونك نتمنى تكون هاد لا سيونس هادي واضحه وكنا وضحنا غير الاساسيات زعما انتروداكسيون على الديالكتريك. قطعنا شوط كبير في هذا الشابيتر هادي يعني باغ لا سويت بقاو لنا غير دي تروك نوضحوهم دي رومارك اي ديكزارسيس دابليكاسيون. وكما قلت اللي باغي انه يشترك في لوفر ديال دوزيام اني الكترومagnétisme ميكانيك سوليد اوبتيك جيومتري اوبتيك فيزيك الكترونيك دو باز يتصل بهذا الرقم هذا. وقلت لي كور غتبقاو تلقاوهم في لاشين بين ساينس حاولوا انكم تتابعوها. بون كواج.